بسم الله والصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. السلام عليكم الشباب، كي راكم دايرين غاية؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. الفيديو تاعنا هذا اليوم غادي نخدموا مع بعض الهامبرجر بطريقة بسيطة سهلة واقتصادي ويقطع كمية ما شاء الله. هنا عندي كاس ماء دافي، مغرف كبيرة سكر، مغرف كبيرة خل، مغرف كبيرة لحظة، ومغرف كبيرة خميره تاع الخبز، وكاس تاع فرينه، ونص مغرف تاع خميره الحلويات. هنا غادي نخلط كلشي مع بعض ونغطي عليها ونخليها تخمر. ماذا بكم ديروها في بلاصة فيها الحمان، كما تعرفوا رانا في البرد وكاع، باش تخمر بالخف. هنا بعد اللي خمر شوية، ماشي خمر كاع، خمر بزاف شوية، ضعف شوية الحجم تاعها، شغل هذيك الخميره دات المفعول تاعها. هنا غادي نديغازيها كيما هاك وندير لها الملح في هذه الاثناء، وندير كاس تاع فرينه ونخلط، نجمع بيدي. هنا غادي نضيف واحد المغرف كبيرة فقط، يعني درت قد زوج كيسان تاع فرينه ومغرف كبيرة. هنا غادي ندلكها شوية، غادي نحلها هكاك وندير مغرف صغيرة تاع زبدة. شوفوا هنايا غادي كي نقعد نعجن فيها غادي تقعد تتقطع وتحسبوها كاع خسرت لكم. دوك نوريكم، شوفوا كي غادي تولي وتقعد تانيك تتلصق في ال plan de travail ولا في يدك. شوفوا هي العجينة خليناها شوية طرية، ما يبسناش بزاف، وكي نزيدو هذيك المغرف تاع الزبدة تزيد كي شغل تطلق روحها، تحسبوها نتوما كاع خسرت، بصح هي ما خسرتش. هنا ما بغيتش نقطع الفيديو، بغيتكم تشوفوا باللي ما غادي تنجمع معايا واللي ما مستحاش باب رطب. شوفوا المستحه كي راه دروك. غادي نعاود نحطها في الصحن تاعي وغادي نغطي عليها ونديرها تاني في بلاصة تكون حامية. كي يضاعف الحجم تاعها نوريها لكم. هنا بعد اللي كان ضعف الحجم تاعها، شوفوا قده ولا. هنا غادي نحاول نشكلها كرات صغار، ساعدوا بالزيت، ديروا في يدكم الزيت وفي البلاصة اللي تخدموا تانيك فيها الزيت، وشكلوا الكرات تاعكم. هنا جبت papier cuisson، غادي نحط الحبات تاوعي وغادي يدي فيها الزيت وكشغل نطرحهم هكا واحد شوية، غير واحد شوية. انا راني هنايا طرحتهم كشغل بزاف. هنا نخليهم يختمروا شوية، خليتهم انا يختمروا شوية، نصف اختمار، خليتهم يختمروا نصف اختمار ماشي بزاف. درت لهم من الفوق درت لهم الحليب ودرت لهم جنجلان والسانوج، جنجلان الابيض والسانوج. يبقى اختياري التزيين من الفوق، يبقى اختياري، كما تنجموا تخلوها كيما هكاك، ماشي شرط عليكم ديروا لها الجنجلان ولا السانوج. وهنايا بعد اللي كانت اختمرت راني مشعله لل four تاعي يحمى، غادي نديرها طيب. كي طيب وتحمر نوريها لكم. شوفوا هذا وين راهي خرجتها من الفرن، كي تبرد غادي نقطعها ونوريها لكم. شوفوا كي جات اسفنجيه، الصورة تعبر. شوفوا راني كاع ندير لها بيدي هكاك بصح تعاود تولي لبلاصتها. خرج خبز ما شاء الله. انا درت لها سلطة وطوماطيس وكفته، كفته ما درت لها والو، درت لها غير ثوم وعفوا غير ثوم ملح والفلفل الاسود، ودرت لها فرماج تاع les sandwichs، وخرجت ولا اروع. نتمنى الوصفة تاع اليوم تكون نالت اعجابكم. ما بقى غير نقول لكم تبقاو على خير والى اللقاء في فيديو اخر. سلام.